وهما بانوا العديان عاوتاني، بان واحد العدو اخر عاوتاني. وهذا المغرب خو دايرين به على المكاريب يا خو. في الوقت اللي حنا مشغولين بالقرارات اللي غتاخذ الكاف والفيفا في حق الاتحاد السنغالي بخصوص ذاك النهائي الكارثة اللي داروا هما وذاك الانسحاب ديالهم، تيخرج علينا رئيس الاتحاد الاسباني. شوف شنو تيقول، قال لك اسيدي المغرب غير مؤهل باش يدار عنده ال finale بسبب ديك الاحداث ديال ال finale، واسبانيا هي اللي تستحق انها تاخذ ال finale. يلا شوف، ها هما تيستغلوا لك يعني حدث، وشوف تيحاولوا يركبوا على الاحداث. يلا وشوف الجواب اللي جا من عند الله سبحانه وتعالى. شوف الملعب ديال نو كامب، والمغرب ما هضر ما تكلم. شو الملعب ما هضرنا ما تكلمنا ما قلناش ما خرجناش، ما خرجش القجاع ولا شي صحافي ولا شي واحد قال لهم شوف الملعب هذا اللي مرشح مثلا ينافس الملعب ديال الحسن الثاني ديالنا اللي تيتبنى اللي غياخذوا في ال finale. ما خرج حتى صحافي، باش تعرفنا حنا مأدبين بزاف وفينا الروح الرياضية. شوف ما هضر حتى شي مغربي، لا فوزي القجع. دابا هذا رئيس الاتحاد الاسباني، هذا رئيس الاتحاد الاسباني خرج يدير بحال هذا الشيء هذا، وخصوصا هما مولفين بالكوارث. الحادثة ديال رئيس الاتحاد القديم ال finale اللي كان في استراليا، الحادثة ديالو ها هي اللقطة. هما مولفين بالكوارث، خصوصا هاد رؤساء الاتحاد الاسباني مولفين بالكوارث. ها هما بغاو يديروا لنا بحال هاد البروباغندا عاوتاني. يلا يعني شوف المغرب، شوف شو هاد الغيرة اللي تيكيد بها هاد المغرب، سبحان الله العظيم. شو المغرب شحال من البلاد غايره منه. يلا انت باش تجي المغرب، دولة مغرب دولة من دول العالم الثالث، دولة صاعدة، تجي دير ال finale اسبانيا ما راضيينش بها، واكيد دخلت الجزائر عاوتاني، وقريبا ان شاء الله تسمعوا شي فضيحة. صراحة راه هذا التحقيق هذا، هذا التصريح هذا ديال هذا خص تفتح فيه تحقيق، خاص تفتح فيه تحقيق، لان ما ساهلش هاد باش تخرج نتايا وانت في بلاد الكره. انت راك اسبانيا صاحبي، انت بلاد الكره، بلاد البارسا، بلاد الريال، بلاد دي ستيفانو، بلاد غير الكواريه، بلاد راؤول، بلاد اللاعبيه واعرين، بلاد، وتخرج انت بهذا التصريح هذا وتستغل الفرصة وانت وهذا الشيء قدام الفيفا. شتي الحدث قدام الفيفا، قدام رئيس الفيفا وقدام العالم كامل، شاف شنو وقع، شاف ان شنو وقع، وشاف التنظيم ديال المغرب اللي بغى يخرج يهز افريقيا يجرها معاه، جاي طالع يجرها معاه يطلعها للعالمية، وشوف شنو وقع. وتتخرج انت بهذا التصريح، تستغل الفرصة وتخرج بهذا التصريح، وكاننا هذا ال finale زعما راه هذا ال finale زعما راه حبس. ال finale راه دار السي محمد، finale تسالى ال finale. دابا حنا راه في الكاف، ومن بعد عاد نمشيو للطاس. الكاس راه حنا ديناه، الكاس داه المغرب، داه المغرب لان الحكم صفر. ها اللقطة، الحكم صفر نهاية المباراة، والفيديوهات كلهم مشاو للكاف وغيمشيو للطاس ان شاء الله، وغناخذوا حنا الكاس لان حنا اللي نستحقوا، لان الاخرين خرجوا كاملين. والقانون 82 تقول لك فريق الا انسحب خرج حتى واحد ما بقى في ال terrain، الحكم صفر سالا الفيلم، الحكم يصفر صافي سالا الماتش. شوف هاد السيد هذا، شوف هاد الناس دابا، هادي بلاد الكره، هادي بلاد، هادي اسبانيا هادي، وخرج تيقول، خرج تيهضر بهاد الطريقة، والصحافة الجزائرية ما هضرتش على الكامب نو، ما هضروش كاع، ما عندنا الاختصاص ديالهم هو بحال هاد الشيء هذا، الاختصاص ديالهم هاد الخروقات هادي. وتصور دا كون وقع لنا هاد الشيء هذا، كون وقع عندنا هاد الشيء هذا، شنو كانوا غيديروا؟ يلا يعني ها هما الحمد لله، يعني داز احسن، كان ربما احسن من اليورو. راه المانيا وفي الملعب ديال بروسيا دورتموند راه كانت ال terrain كلها كانت تتسيل وما هضر حتى واحد. حنا المغرب ولا نقطة واحدة. شو هذه بلا الصحافة وكلها، يعني الصحفيين ما لقاو فين يعلقوا، يعني الاليات ديالهم تما، البيسيات والبريزات ديال الضوء وكل شيء، يعني في خطورة، ما هضر عليهم حتى شي واحد. حتى الاعلام ديالنا حنا ما تيشمتش، حنا ما تنشمتوش، حنا فينا الروح الرياضية، حنا ما يمكنلكش تشمت، ما يمكنش، حنا مأصلين، حنا مغاربة مأصلين، ما يمكنلكش تشمت في شي واحد، لان هادشي تيوقع، هادشي عادي. حنا عارفين الملعب ديال نو كامب سميت يعني في الاصلاح، ولكن هاد المنطقة ديال الصحفيين وهاد les gradins اللي تيكونوا مغطيين راه ما تيكونوش فيهم هاد التسريبات بحال هكا. وحنا ما هضرنا ما تكلمنا ما قلنا حتى شي كلمة، عادي، الامور عادي صافي. القانون راه واضح، القانون باين، هو ان الملعب اللي يقدر يهز اكثر طاقة استيعابيه هو اللي تيدار فيه ال finale صافي. هادشي عادي، القانون واضح. تجيب لي انت بنيو كامب تيهز 105 وحنا الملعب عندنا 115، وشتو نتوما الملاعب، الان النوع ديال الملاعب اللي بينا كي دايرة. ملاعب ذو جوده عالمية، لدرجة ان الامريكان والناس يعني في الشينوا وفي العالم كامل تيهضروا على الطريقة او التكنولوجيا اللي خدمها المغرب باش يمتص ديك المياه الزائدة ديال الملعب، ولا ماتش حبس ولا حتى شي حاجه. جي تقول لي انت على حدث انسحاب ديال وحدين مازال متاخرين بزاف انسحبوا، نوضوا حنايا نعطوك انت ال finale على زين ال terrain اللي عندك دابا، التيرانات اللي بنيتي. باش عتنافسنا انت؟ باش عتنافسنا انت بال terrain بالبرنابيو؟ البرنابيو شنو زعما التاريخ ديال، حيت البرنابيو زعما عنده تاريخ ولا ها هو. جينا ها وراكم، حنا درنا احسن من البرنابيو كاع، احسن من البرنابيو، احسن. الملعب ديال طنجه احسن من ديال نوكامب. وها هو الملعب تيتبنى عاوتاني ديال الحسن الثاني في كازا. غتنافسوا المغرب؟ والله اخويا لا تتقلبوا علينا بالله، تتورينا عا ما تنديروا، والله الا تتوريونا عا ما نديروا بالله. وما خرج لا قجع هضر ولا حتى شي واحد هضر، ما ردينا ما شمتنا في حد، عادي، الامور عادي، هادشي تيوقع في عادي، فين المشكل؟ وهادي راه بارسا يا بارسا. عرفتي شحال اقترضت البارسا على قبل هاد ال terrain؟ باش تبني هاد ال terrain هادي راه شي 1.5 مليار ديال الاورو، عرفتي هادي؟ حنا ما نقارنوش دولة مع فريق، ولكن راه اكيد راه الدولة ديال اسبانيا راه تدعم حتى هي وتعطي. وخرج هذا الرئيس هذا وتيقول لنا هذا الشيء هذا، يعني شوف، بغى يدي لنا ال finale صحه. هذا الشيء راه ماشي عبثي، هذا الشيء اللي تيطرى، هذه الاحداث المتسلسله راه ماشي عبثي. باش خرجت هذا رئيس الاتحاد الاسباني في هذه الفترة هذه ويصرح هذا التصريح هذا راه ماشي عبثي. donc راه بدا يحس بالصهد، بدا يحس بالصهد، بدا يحس بالصهد ان صافي راه ال finale غيمشي لها، لان كاس افريقيا كانت ناجحة بكل المقاييس. راه ما كانش شي واحد تيتصور ان كاس افريقيا غدوز هكا، لا عدو ولا حبيب، كل شيء تيقول افريقيا ما كانتش غتكون بحال هكا، الا المغاربة اللي كانوا طايقين في راسها. سبحان الله العظيم. علاش؟ حيت حنا عارفين راسنا ما فيناش الهضرة بزاف، كاع داك اللي في الهضرة كله ما حنا عارفين، خدامين وصافي. باش يخرج ويهضر ويقول هذا التصريح بحال هذا راه كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، شي حاجة anormale. donc خاص اسبانيا او خاص الاتحاد الاسباني ولا اسبانيا ولا الناس اللي في الكره ديال اسبانيا يفتحوا تحقيق في التصريح هذا اللي جا في هذه الفترة هذه اللي قال هذا خيال هذا رئيس الاتحاد، خصوصا انهم déjà عاوتاني رئيس الاتحاد كانت عندهم قصص كما قلت قبل مع الكوارث ومع المصائب ديالهم. لا اخلاقية صراحه، هذا تصريح لا اخلاقي من هذا رئيس الاتحاد الاسباني، هذا التصريح لا اخلاقي من الاتحاد الاسباني، اقولها واعيدها، لان normalement حنا المغرب اللي جاتكم الكارثة ديال فالنسيا السنة اللي فاتت ما شمتناش فيكم، بالعكس عاودناكم، والمغرب عاونكم ودعمكم مزيان، صيفطنا لكم العمال ديالنا، العمال ديال البلدية ديالنا هما اللي سرحوا لكم الودان الحار ديالكم وهذاك الشيء. ومازال الناس ديال اسبانيا دابا تيشكروا سميتو، ومغاربه تما تجمعوا وطيبوا الماكلة للناس اللي عطيناكم درس، حيت حنا هاد الكوارث حنا ما تنخافوش منها. حنا جانا زلزال ديال الحوز، المغاربة كلهم تجمعوا، صيفطوا لنا المساعدات انتم شكليه، حنا واخا ما بغيناش ولكن ها بروتوكول شديناها قبلناها. يعني دوزو يومين مشاو بحال قال لك ما لقينا ما ناخذ، لقينا المغاربة داروا كلشي. وتجي تخرج انت تشمت فينا على finale كان اسبابه ما يعني التدخلات الجزائريه، الرئيس الاتحاد السنغالي، يعني وهذا الشيء هذا يعني كله مفبرك، رشاوه وخرج بحال الشيء وانت عرفتي، وكمل ال finale وشدوا الكاس، حنا مشينا عادي. ناض الفيفا براسو فتح تحقيق والكاف فتح تحقيق، لان هذه الاحداث ليست عاديه، ماشي عادية هذا الشيء هذا. وتجي انت تخرج وتقول لنا انت هذا التصريح هذا زعما في هذه الفترة هذه ما خرجش ديال البرتغال، نقول البرتغال ما باغي لا finale لا ما حتى حاجه، ولكن حيت شفتوا المغرب غيسرق منكم الرياده، غيدي لكم الرياده وهذاك الشيء فهمتي، نطيت تخرج انت بهذا التصاريح هذا، يعني تتشمت في المغرب، والعالم كامل تيشهد ان هذا احسن كان، بل ربما هذا كان عالمي. هذا راه ماشي يورو، الناس كلهم تيقول لك هذا راه ماشي كاس افريقيا وانما هذا يورو، هذا كاس اوروبا اللي دار في المغرب. وتخرج انت وتقول هذا التصريح هذا. انا تنطالب اسبانيا والحكومة الاسبانية انها دير واحد التحقيق في هذا التصريح اللي خرج هذا. علاش خرج التصريح في هذا الظرف، في هذه الوقيته هذه؟ ربما جهات اتصلت بهذا خونا هذا وعطاتو شي حاجه. انا تنعرف القضاء الاسباني نزيه. وعلاش خرجوا؟ علاش خرج بالضبط، خرج بحال هكا وجمع الناس وقال هذا في هذه الفترة هذه؟ شنو واش ما درنا حنا حتى حاجه، كل شيء كان يعني كل شيء كان، ما بغيناش حنا نطوروا الامور هذاك الشيء، لمينا الامور ومشينا للقانون، حيت كاين قانون اللي تي cadrer هذه اللعبة هذه، ما خصناش نخرجوا عليه. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.